اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات الفهيم. نزل تحديث جديد على فيزا فيدوت باي الافتراضيه. التحديث ده هو تحديثين مش تحديث واحد. التحديث الاول ان دلوقتي فيزا فيدوت باي اتاحت حاجه اسمها الكريدت كارت، اللي هي فيزا بتاخدها بعد كده بتاخد فلوس من المنصه، وبعد كده انت بتحاسب المنصه زي نظام فيز المشتريات عندنا بالظبط. انا هشرح لك الميزه وهقول لك على سلبياتها وعيوبها، بس انا مش هفعلها لان اللي بيفعل هذه الميزه على الحساب بتاعه على فيدوت باي للاسف مش بيعرف يلغيها تاني الا لما بيكلم الدعم الفني. دي كده الميزه رقم واحد. الميزه رقم اتنين بقى والمميزه جدا ان فيزا فيدوت باي دلوقتي اتاحت لحضرتك انك انت تفتح حساب باليورو وانك انت تفتح حساب بالجنيه الاسترليني. برضه هفهمك الدنيا ماشيه ازاي في هذه الحسابات. بس لو انت اول مره تشوف الفيديو انصحك جدا تنزل تفعل زر الجرس على الكل وتشترك في القناه، ومن غير كلام كتير يلا بينا على التفاصيل. طبعا يا جماعه في البدايه كده اللي ما يعرفش ايه هي فيزا فيدوت باي، ففيزا فيدوت باي الافتراضيه هي افضل فيزا حتى الان في سنه 2025 بتقدم لحضرتك مميزات محترمه جدا، ومنها انك انت بيكون معاك فيزا افتراضيه بليميت مفتوح سعرها 10 دولار امريكي. ولما هتسجل في الفيزا ديت من خلال الرابط اللي سيبك اسفل الفيديو، رابط الاحاله بتاعنا في هذه الفيزا، هتحصل على 5 دولار امريكي هديه مشتريات، يبقى وقفت عليك الفيزا ب 5 دولار. تاني حاجة ان المدة بتاعت الفيزا هي 3 سنوات ومفيش اي رسوم سنوية ولا حتى رسوم شهرية، وبيخصم منك فقط 1% رسوم على كل مشتريات. وشغالة معاك الفيزا على اغلب التطبيقات واغلب المواقع حرفيا بدون اي مشاكل، بان هي مواقع دفع بالدولار او دفع حتى داخل مصر شغالة معاك بدون اي مشكلة، وبتتربط على جوجل باي بدون اي مشاكل، وبتشتغل كمان على مكن البي او اس اللي هو بتاع الدفع اللي هو الان اف سي عن طريق جوجل باي. كل الحاجات دي طبعا مميزات داخل فيزا فيدوت باي. بعد كده بقى اتاحوا ان هم ينزلوا لك كريدت كارت. تمام، يعني ايه كريدت كارت؟ يعني بكل بساطه تقدر تاخد سلفه من موقع او من شركه فيدوت باي وبعد كده تسدد. ازاي بقى بنوصل للمرحله ديت او بنوصل للخطوه دي؟ احنا هنا على الصفحه الاساسيه بتاعتك على فيدوت باي، وطبعا زي ما قلت لك في البدايه هسيب لك اسفل الفيديو رابط التسجيل المباشر في هذه الفيزا، تقدر تسجل وتوثق الحساب بتاعك، وفي عندي على القناه فيديوهات كتير جدا على الموضوع ده. هنيجي بقى دلوقتي ندخل على كلمه المركز كده، وهتلاقي كلمه ائتمان بالشكل ده كده موجوده اهيت، هتخش عليها. تمام. طبعا انت في البدايه لازم تفعل الائتمان ده. للاسف الشديد حتى الان الناس اللي فعلوا هذا الائتمان على الحسابات بتاعتهم وحب ان هو يلغي الائتمان مش بيتلغي الا لما بيكلم الدعم الفني. فلازم تكون فاهم كويس قوي الشغل او المعاملات ديت بتكون عامله ازاي. طبعا في ناس كتير عندنا في مصر فاهمه قصه الائتمان ان هي بتكون بتخش في ربا وفوائد والى اخره. فانا بس عليا ان انا بشرح لك، وانت ليك مطلق الحريه انك انت تعمل كده او ما تعملش كده. المشكله الوحيده بس اللي انا شايفها في موضوع الائتمان ده ان بياخد عليك فوائد بتصل الى 18.4% زي ما انت شايف كده. حساب بسيط وشفاف، معدل الفايده اليومي 0.05%، بما يعادل النسبه السنويه بتاعتك 18.4%. يعني بكل بساطه كده لو اخدت سلفه مثلا 100 دولار هتدفع عليهم 18.4% سنويا. لو اخدت سلفه طبعا 1000 دولار هتدفع عليهم برضه 18.4% سنويا. ده كده يعني رقم كبير جدا انك انت تدفع 18.4% على المبلغ بتاعك اللي انت تاخده منهم ائتمان. ولازم طبعا يكون عندك كمان رصيد مرتبط بحسابك. يعني بيقول لك هنا اودع كريبتو للحصول على سيوله فوريه، استخدم اصولك الرقميه كضمان. يعني ايه؟ يعني انت لازم اصلا يكون معاك فلوس عشان خاطر تاخد بيها حد ائتماني، زي نظام يا جماعه الفيز المشتريات بالظبط. لازم تكون طبعا هم كشركه او كمؤسسه ماليه لازم يأمنوا نفسهم بمبلغ من المال تكون انت عامله عندهم محفوظ عندهم، وبناء عليه بيدوك ليميت ائتماني وانت بقى تسدد منه بعد كده وتحول على الفيزا رصيد بدون اي مشكله. طبعا جدول سداد مرن، موافقه فوريه. طبعا لازم بقى لو انت علمت كده علامه صح على موافق وعملت قبول ومتابعه هتمشي مع الخطوه اللي بعدها.
فانا هفهمك الدنيا ماشيه ازاي، ولكن انا عن نفسي مش هستخدم هذا الائتمان في اي شيء. زي ما انتم شايفين كده، بمجرد ما ضغطنا قبول ومتابعه فتح لك بقى الائتمان المتاح والرصيد المستحق وتصنيف الائتمان واجمالي الاستبداد وزياده حد الائتمان والحاجات اللي انتم شايفينها دي كلها. وطبعا انا بقول لك العملات الشائعه اليو اس دي تي بتاخد حتى 90% من اليو اس دي تي. يعني ايه؟ يعني لو انت حاطط $1000 في حسابك ده على بيدوت باي، بكل بساطه كده هتاخد $900 كحد انفاق ائتماني علشان انت حاطط $1000. فهم كده بيأمنوا نفسهم. برضو اليو اس دي سي 90%، البيتكوين 60%، الايثيريوم 60%. طبعا احنا بنستخدم دايما اليو اس دي تي او اليو اس دي سي. تمام. زي ما انتم شايفين اهوت كل حاجه بقى هنا مكتوبه. ممكن بقى تدخل وتشوف حول حسابات الائتمان مثلا، وتشوف بقى تستكشف الحساب بتاعك والشروط بتاعته زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا مش هستخدم الحساب الائتماني ده يا جماعه خالص، انا بس بوريك الفكره بتكون عامله ازاي. وتقدر هنا تعمل زياده حد الائتمان، بترفع طبعا بتحول فلوس، وبعد كده بناء على الفلوس اللي موجوده اللي انت حولتها ديت بترفع الحد الائتماني. يعني مثلا عندي في الحساب بتاعي مثلا $300 اهمت، لو عملت $300 وعملت تحويل هيتم ربط ال $300 بالحساب من حساب التمويل اهوت الى حساب الائتمان. تمام. بناء عليه بقى بينزل لك هنا ال $300 بتوعك. انت طبعا محول يو اس دي تي، فطبعا قال لك 90% من اللي انت متحوله هيكون مربوط لك في الائتمان بتاعك ده بكل بساطه. بس انا مش هعمل كده لان انا مش هستخدم اصلا الائتمان ده. الحاجه بقى التانيه المميزه جدا دلوقتي في بيدوت باي ان هم بقوا يسمحوا لك انك انت تكون معاك حساب باليورو زي ما انتم شايفين اهوت، وحساب بالجي بي بي اللي هو الجنيه الاسترليني. لسه الحساب الدولار مش موجود. بمجرد ما تضغط على كلمة احصل على حساب هنا كده بالشكل ده، هتلاقيه هنا زي ما انت شايف كده كاتب لك، بيقول لك ان انت عشان خاطر تفتح حساب مصرفي تحتاج على الاقل $500 في حسابك. طبعا ال $500 مش فتح الحساب، هو بس عايز يكون معاك في رصيد ريدوت باي بتاعك $500. وبعد كده بيتيح لك انك انت تفتح حساب سواء باليورو زي ما انتم شايفين او بالجنيه الاسترليني. في طبعا بعض الناس هم اللي هيستفادوا من انهم يكون عندهم حساب باليورو او حساب بنكي باليورو او حساب بنكي بالجنيه الاسترليني، لانهم بيشتغلوا بره مصر مثلا او بيكونوا عندهم معاملات بره مصر اونلاين وعايزين حساب يورو او حساب انجليزي بالجنيه الاسترليني يستلموا عليه الفلوس بتاعتهم. فطبعا انت ممكن تعمل ايداع بال $500 دي في حسابك في بيدوت باي عادي خالص عن طريق مثلا منصه باينانس او اوكي اكس او اي منصه عملات رقميه اخرى، وبعد كده تفتح الحساب بتاعك باليورو او بالجنيه الاسترليني، وبعد كده تقدر تسحب ال $500 تاني بعد فتح الحساب بدون اي مشكله. هي بس القاعده ان هو عايز منك $500. طبعا دي كده كانت التحديثات الاخيره على فيزا بيدوت باي. طيب رايي في الفيزا، طبعا فيزا بيدوت باي غنيه عن التعريف، وانا شايفها من افضل الفيز الافتراضيه على الساحه حتى الان. مفيش اي منافس قادر ان هو ينافس فيزا بيدوت باي الافتراضيه. ولكن المشكله بتاعتها الوحيده ان هي مش بتتربط على متجر جوجل بلاي المصري. واحنا شرحنا قبل كده في القناه عندنا ازاي تستخرج فيزا موس والت اللي هي بتتربط على متجر جوجل بلاي المصري. وهسيب لك برضو اسفل الفيديو رابط التسجيل المباشر في فيزا موس والت لو انت عايز تستخدمها كربط على جوجل مصري. وهسيب لك كمان رابط التسجيل المباشر في فيزا بيدوت باي. ولحد هنا نكون وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا. لو وصلت لحد هنا يبقى انت من المتميزين. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل. واي حد عنده سؤال سيبونا في التعليقات، هرد على جميع الاسئله. اشوفك ان شاء الله في يوم جديد وفي فيديو جديد.